فاتوا على الحارة اللي جنبنا، ممكن بأي لحظة يفوتوا لعنا لهون. بسرعة مريم بسرعة. مرتي صارت بدها تولد وعم يجيها الطلق وما بعرف شو بدي اسوي. انت يا قلبي بدك تولدها لمريم. الياس عم بلد يا الياس. يا عذرا كوني معها يا عذرا باسم الصليب يا رب. لا تفتح وحياتك ما رح يكون معنا وحياتك. لك نحن بدنا ورد ومحبة وسلام، ما بدنا قنابل. بعدين دخيلك مو ناقصنا حرب ودم ودمار. لك امسك امسك امسك، بجوز بيوم من الايام تعتذر سماح. الياس وينكم يا امي؟ غليتوا قلبنا. امي المسلحين فاتوا لعنا على البناية. شو؟ امي ما عم اقول لك، وهلا عم بيكسروا باب بيتنا وممكن بأي لحظة يفوتوا لعنا لهون. داعي لنا يا امي وترحمي علينا. ايه ديروا بالكم على حالكم. بحبكم.